أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
मुझे इतने सारे भाई में खेल लिया है। प्लीज मुझे ऊपर मामा के पास जाइए पापा। Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah. Qad qamatis salah, qad qamatis salah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن
قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا وقل رب ادخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا فننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله
الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم صل على سيدنا سيدنا حبيبنا وعلى محمد وعلى وسلم صلوا عليه صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم انت السلام ومنك السلام وعليك يرجع السلام. حينا ربنا بالسلام وادخلنا جنة دار السلام. تبارك ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الدين وقنا عذاب الدارين وقنا عذاب الصراط وقنا عذاب الميزان. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.
ada itu dah. Papa ada anak. Itu saya ini anak dia. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لا تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. كل الكتاب كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة ورفعت في التوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. قل صدق الله واتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إن أول بيت وضع للناس الذي ببكة مبارك وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس الحج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. ولله الكتاب لما تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون. ولله الكتاب لما تصدون عن سبيل الله من آمن تبغون وجهه عن الشهداء والله بغافل عما تعملون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب بعد إيمانهم كافرين. يا وكيف تكفرون أنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ألا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم وكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليكم بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور وأنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثر الفاسقون لن يضروكم إلا أذى وإن يقاتلوكم يعلوكم الأدبار ثم لا ينصرون. ضربت عليهم ذلة وإنما تكفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباعوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق ذلك بما سوى كانوا يعتدون. ليس سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ألا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يا وإن من فريق يدعون عن سنة من الكتاب لتعلمون الكتاب وما أظهر الكتاب يقولون أن الكتاب يعلمون إن الذين كفروا لا تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها عذاب نار قوم زلموا أنفسهم فأهلكتهم ما ظلم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونهم لا يألونهم خبالا ودوا ما علموا وقد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم قد بينا لكم آيات إن كنتم تعقلون. ها أنتم لا تحبونهم ولا يحبونكم تؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عبدوا عليكم لا نعمل من غيظكم الموتوا بغيظكم إن الله عليم ذات الصدور. إن تمسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا تتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط. وإذا غضبت من أهلك تقوا المؤمنون وقاتلوا القتال الله سميع عليم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا هم الطائفتان منكم أن تفشلوا الله وليكما مع الله فليتوكل المؤمنون ولقد نصركم الله ببدر وأنتم من عبد الله فاتقوا الله لعلكم تشكرون. إذ تقول للمؤمنين أن يصبروا من يمدكم ربكم ب3,000 من الملائكة المنزلين بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتكم من فوقكم هذا يمددكم ربكم ب5,000 من الملائكة مسومين وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما الرسول إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم. ليقطع طرفا من الذين كفروا ويلقوا بين قلب خائفين ليس لك من عمل شيء أو يتوب عليهم أو يعذب بينهم ظالمون فإلا ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعز من يشاء والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا بعضكم ضعفا واتقوا الله لعلكم تفلحون. واتقوا الله التي عد المتقين وأطيعوا الله ورسوله لعلكم تفلحون. وأطيعوا الله ورسوله لعلكم ترحمون. فسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة الأرض والسماوات والأرض عدة للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين الناس والله يحب المحسنين. الذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا لهم فيها أزواج خالدين فيها أبدا لهم فيها أزواج خالدين لهم فيها أزواج خالدين فيها نعمة العاملين قد خلت من قبلهم سنون فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إن يمسسكم كرب فقد مس القوم قرون مثل وتلك الأيام نداولها بين الناس فليعلم الله الذين آمنوا واتخذوا منهم شهداء والله لا يحب الظالمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. أفحسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين. ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون وما محمد إلا رسول قد خلت من قبل الرسل وقد خلت من قبل الرسل وما محمد إلا رسول قد خلت من قبل الرسل أفإن ماذا قدر قلبت ولا عقابكم من قلب العقل فلن يدرس لا شيئا فسيجزي الله شاكرين. وما كان نفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا معجلا ومن يصاب الدنيا نؤتي منها ومن يصاب الآخرة نؤتي منها فسنجزي الشاكرين. وكأي من نبي قاتل معه نبيون كثير وما وهن لما أصابوا في سبيل الله وما ضعفوا واستكانوا الله يحب الصابرين. فأعطاهم الله ما قال جنات تجري من تحت الأنهار خالدين فيها فأعطاهم الله ثواب الدنيا وثواب الآخرة والله يحب المحسنين. يا أيها الذين آمنوا تطيعوا الذين قبلتكم ولا عقابكم من خاسرين بل الله مولاكم وخير الناصرين. سنلقي في قلوب الذين كفروا ومن أشركوا بالله ما لم يجد سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين. ولقد صدقكم الله وعده تحسبون بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم بعد ما أراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنكم ليبتليكم ولقد عفا عنكم الله ذو فضل على المؤمنين إذا تسعدون ولا تدعون على أحد من رسول يدعوكم في إخراجكم فأصابكم بغم لكي لا تحزنوا على ما أصابكم ولا ما أصابكم الله خبير ما تعملون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ثم أنزل عليهم بعد قبل أمانة ويشهد يخشى طائفة منكم طائفة قد أهمت من أنفسهم يظنون بالله غير الحق دين الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هؤلاء كل كونوا في بيوتهم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم فليبتلي الله ما في صدورهم ولما حسن ما في قلوبهم الله ولم ذات الصدور إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استدلهم الشيطان بعد ما كسبوا وقد عفا الله عنهم إن الله غفور حليم يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض وكانوا كسلا لو كانوا إننا ما ماتوا وما قتلوا ليجزي الله تعالى فحشد في قلوبهم الله يحيي ويميت والله ما كان مسير ولا إن قتلتم في سبيل الله متم لا مغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون ولا إن متم أو قتلتم لا إلى الله ترسلون فبما رحمة من الله لأنت لهم ربك وتقتل قليلا قلبنا أخذت من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشافع لهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل الله إن الله يحب المتوكلين إن يأسركم الله فلا غالب لكم من يقتلكم ومن الذي يأسركم بعد فألا فليتوكل المؤمنون أما كان نبي أن يقول ومن يقول يأتي ما قل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون أفمن اتبع رضوان الله كمن باع بسخط الله وما هو جهنم وبئس المصير هم درجات عند الله والله بصير ما يعملون لقد من الله المؤمنين إذ بعث فيهم رسول من يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم كتاب الحكمة وإن كان من قبل في ضلال مبين ولما أصابت مصيبة قد أصبت مثلها قلت أن هذا قل من عند الله إن الله على كل شيء قدير الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله فقالوا لهم نعلم قتالا لاتبعناكم من الكفر يومئذ أقرب من الإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم الله ما يكتمون ثم والله يعلم ما يكتمون الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا وتعالوا ما قتلوا كل فترة وأنا أنفسهم مثل في المساجدين ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله ما ذهب الأحياء من عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم من أنفسهم فيستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من قلبهم لا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله فضل أن الله لا يزال المؤمنين الذين استجابوا لله ورسوله بعد ما أصابهم القرح للذين عزموا منهم واتقوا أجر عظيم الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لهم فاخشوا فزادوا إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وظل لم يمسسهم سوء واتقوا رضوان الله والله ذو الفضل العظيم إنما ذلك الشيطان يخوف أولياء فلا تخافوا وخافوا إن كنتم مؤمنين ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضلوا الله شيئا يريد الله أن لا يجعلهم حزنا في الآخرة ولهم عذاب عظيم إن الذين اشتروا الكفر في الإيمان لن يضلوا الله شيئا ولهم عذاب عليم ولا يحسبن الذين كفروا أنما لهم لهم خير لأنفسهم إنما لهم لهم جزاء عظمى ولهم عذاب مهين ولا يحسبن الذين كفروا أنما لهم لهم خير لأنفسهم إنما لهم لهم جزاء عظمى ولهم عذاب مهين ولهم عذاب مهين الله أكبر صلى الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
ولا إن كنت ما كنت إلا سوف قالوا بين يد الله فإن لم تستطيعوا تقالوا سبحان الله والله ذو الفضل العظيم إنما ذلك الشيطان يخوف أولياء فلا تخافوا وخافوا إن كنتم مؤمنين فلا يحسبن الذين كفروا أنما لهم لهم خير لأنفسهم إنما لهم لهم ليزدادوا إثما فلا هم عذاب مهين ما كان الله ليجزي المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم من الغيب لكن الله يستبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسوله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم فلا يحسبن الذين كفروا ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله وقليلا بل بشر لهم سيطوقون ما بخلوا في يوم القيامة فإلا ميراث السماوات والأرض والله فأتامن خبير لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء ما قالوا وقتلوا الأنبياء بغير حكم ونقول ذوقوا عذاب الحريق ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد الذين قالوا إن الله أهدى لنا أن لا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكل النار ولقد جاء المسلم من قبل بالبينات وبالذي كذب لما قتلوا منكم بصادقين فإن كذبوك فقد كذب رسول من قبل وجاءوا بالبينات وسبل الكتاب منين كل نفس ذائقة الموت فإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور لا تبلغون في أموالكم ولا تسمعون من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم من الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا تتقوا فإن ذلك من عزم الأمور وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبينن الناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم ثمنا قليلا فبئس ما يشترون لا تحسبن الذين يفرحون بما آتوا ويحبون أن يؤمنوا بما لم يفعلوا فلا تحسبن بما فازوا من العذاب ولهم عذاب عليم ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات للألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم يتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت حالا بعد سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيت وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا منافقين للإيمان أن آمنوا بربكم آمنا فاغفر لنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وارزقنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد فاستجاب لهم ربهم أني لا أعوذ بعمل آمن منكم من ذكر أو أنثى بعضهم بعض الذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وعوذوا في سبيلي فقاتلوا وقتلوا لو كفرنا عنهم سيئاتهم ولا تغنوا من النار تجري من تحتهم النار ثواب من عند الله والله عنده حسن الثواب لا يغرنك تقلب الذين كفروا بالله متاعا قليل ثم مأواهم جهنم وبئس الميعاد لكن الذين اتقوا لهم جنات تجري من تحتها الانهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للابرار فان من اهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما انزل اليك وما انزل الى خاشعين لله لا يشرك بآيات الله من قليل اولئك لهم اجر من ربهم ان الله سريع الحساب يا ايها الذين امنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون يا أيها الناس اتقوا ربكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا فآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب فلا تأكلوا أموالهم إلى أموالهم إنه كان حبا كبيرا فإن خفتم أن لا تفسدوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم أن لا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى أن لا تعولوا وآتوا النساء صدقاتهن نيلا فإن تبن لكم عن شيء من نفس فقولوا هنيئا مريئا فلا تؤذوا أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقكم فيها وصم قولا معروفا الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
बंद कर दीजिए ना। अल्लाहु अकबर। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिnas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوا إسرافا وبدارا أن يقولوا من كان غنيا فليستعفف بالمعروف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا للرجال نصيب ما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه وكثر نصيبا مفروضا فإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوا منهم وقولوا قولا معروفا وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعفا خافوا وليتقوا الله قولا سديدا إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين فإن كن نساء فوق الذين فرعون ثلث ما ترك فإن كانت واحدة فلها النصف ولأبوين لكل واحد منهم سدس ما ترك مما ترك إن كان ولد فإن لم يكن له ولد فورثه أبواه فليهم الثلث فإن كانوا إخوة من بعد وصية يوصي بها أو دين آباءكم وأبناءكم لا تدرون أيهم أقربون الوفاء فرزقكم إلا أن الله كان عليما حكيما ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية توصون بها أو دين ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين فإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة له أخ أو أخت فلكل واحد السدس فإن كان أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصى بها أو دين آباءكم وأبناءكم لا تدرون أيهم أقربكم نفعا فريضة من الله إن الله كان عليما حكيما الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين والصلاة غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولكم نصف ما ترك الوالدين فإن كان لهن ولد فلكم الربع ما تركن من بعد وصية توصين بها أو دين فإن كان رجل فإن كان أكثر من ذلك ومن شركاء في الثلث من بعد وصية يوصى بها أو دين يوصى بها وصية من الله عليم حكيم وذلك الفوز العظيم ومن يعص الله ورسوله فقد يدخل النار خالدين فيها والعذاب الحين اللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا اللذان يأتيان منكم فعدوا فإن تابوا وأصلحوا فأعرضوا إن الله كان توابا رحيما إنما التوبة لله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله غفورا رحيما وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن والذين يموتون كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا عليما أولئك أعتدنا لهم عذابا عليما يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء قرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة فأعشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا فإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قينة فلا تأخذوا منه شيئا تأخذون بهتانا وإثما مبينا وكيف تأخذون وقد أفضى بعض الآباء وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فلا تنكحوا ما نكح آباءكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وأمهاتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إنه كان ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين فالمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلك وأن تبتغوا بأموالكم محسنين غير مسافرين وما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة فلا جناح عليكم فيما تراضيتم من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات ومما ملكت أيمانكم من الفتيات المؤمنات والله أعلم بإيمان بعدهم بعد فأكلون بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن محسنين غير مسافرين فلا تتخذ بهذا الأبدان ومن يكن بين إيمان فقد عبد عمله وهو بالآخرة خاسرين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين فلكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصيتنا وصية يوصي بها ولكم المعصرات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلك وأن تتقوا بأموالكم محسنين غير مسافرين وما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة فلا جناح عليكم فيما طلعتم بعد فريضة إن الله كان عليما حكيما فلكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد فإن كان لهن ولد فلكم ما تركن من بعد وصية يوصي بها يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل لا تكونوا تجارة عن تراض منكم لا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك لا يسيرا إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخل مدخلا كريما ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض للرجال نصيب ما اكتسبن واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما ولكل جعلنا موالي ما ترك الوالدان والأقربون الذين عقدت أيمانهم فآتوا نصيب إن الله كان على كل شيء شهيدا الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات كانت حافظات للغيب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فاعظوهن واهجرهن في المضاجع واضربوهن بين ذلك ولا تقولوا سبيلا إن الله كان عليا كبيرا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وإن خفتم شقاق بينهما فبعثوا حكما من أهله وحكم من أهلها إن يريد إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا مثل القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار ذي السابق الذي من السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب ما كان مختارا فخورا الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم من فضل الله سبحانه كافرا عذابا عليما الذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله واليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا وما زال إلا يؤمن بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بما عليما إن الله لا يزن مثقال ذرة وإن تقوم حسنة يضاعفها ومن يؤت من لدنه أجرا عظيما فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسل لو تسوى بهم الارض ولا يكتمون الله حديثا يا ايها الذين امنوا لا تقربوا الصلاه وانتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا الا بالله سبيل حتى تغتسلوا فان كنتم مرضى ولا سفر او جاء احد منكم من الغائط او لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وايديكم ان الله كان غفورا ألم تر الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون ثلاثة فيريدون أن تضلوا السبيل والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا من الذين حادوا بحلفهم الكريم عن بعضهم يقولون سمعنا وأطعنا واسمع غير مسمع ورأينا لن يؤمنوا بالقرآن الكثير ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع أنزلنا لكان خيرا لهم وعقب ما ولكن لعنهم الله بظلم لا يؤمنون إلا قليلا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. ऊपर भेज दीजिए जिसको ऊपर जाओ ऊपर है तैमूर ऊपर जाओ उठो الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا ايها الذين اوتوا الكتاب امنوا بالله وصدقا لما معكم من قبل ان تتبعوا الرسل فنرد على ادبارها ونلعنهم كما لعنا اصحاب السبت وكان امر الله مفعولا ان الله لا يغفر ان يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى اثما عظيما. الم تر الذين يزكون انفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا وانظر كيف يفترون على الله كذبا وكفى به اسما مبينا. الم تر الذين اوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء امنوا. الم تر الذين اوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء آدم الذين أنعمت سبيلا أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد لهم نصيرا. أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيا أم يحسدون الناس على ما آتاهم من الفضل فقد آتينا لا إله إلا كذلك كما آتيناهم ملكا عظيما. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ومنهم من امن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا. ان الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا الا نزيد جلودا بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب ان الله كان عزيزا حكيما. الذين امنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الانهار خالدين فيها ابدا لهم فيها ازواج مطهره من دخول ذلة ذليلا. ان الله يامركم ان تؤتوا الامانات الى اهلها واذا حكمتم بين الناس ان تعدلوا إنما ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه لله ورسوله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. ألم تر الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت ويؤمنوا به يريد الشيطان وإن كل من لا يرجع إلا الله أكبر.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم اجعلنا يا مجري يا مجري يا مجري الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين فاذا قليلا تعالوا الى ما انزل الله والى رسول الله المنافقين يسجدون وكيف اذا اصابت مصيبه ما قدمنا ايديهم ثم جاءوا فيحلفون بالله لا اله الا لسانا تضيقا اولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فاعرض عنهم ثم قلنا في انفسنا قولا بليغا وما ارسلنا من رسول الا ليطاع باذن الله ولو انهم يسلمون انفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفروا لهم رسول الله وجزوا الله توابا رحيما الا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجد في انفسهم حرجا ما قضيت ويسلموا تسليما ولو انا كتبنا عليهم ان يقتلوا انفسهم ويخرجوا من ديارهم ما فعلوا الا قليل منهم ولو انهم فعلوا ما يوعدون به لكان خيرا وما اشد تثبيتا واذا لاعطينا من لدنا اجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما. الله اكبر. سمع الله لمن حمده. الله اكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ومن يطع الله ورسوله فاولئك مع الذين انعم الله عليهم من النبيين الصديقين والشهداء والصالحين وحسن اولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. يا ايها الذين امنوا خذوا احذركم من سبعه امنوا جميعا فان من كل من لا يبتي عنا فان اصابتهم مصيبه قال قد اصبت مثلها فلتمن هذا قرب من الله ان الله على كل شيء ومن اصاب يا ايها الذين امنوا خذوا ومن يطع الله ورسوله فاولئك مع الذين انعم الله عليهم من النبيين الصديقين والشهداء والصالحين وحسن اولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. يا ايها الذين امنوا خذوا احذركم من سبعه امنوا جميعا فان من كل من لا يبتي عنا فان اصابتهم مصيبه قال قد انعم الله عليه لم اكن معهم شهيدا فان اصابكم فضل الله لا يقولون قال لم تكن بينكم وبين المعبدين الذي كنتم معهم فحفظوا فوزا عظيما. فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياه الدنيا بالاخره ومن يقاتل في سبيل الله فليقتل او يغلب فسوف نؤتيه اجرا عظيما. وما لكم لا تقاتلوا في سبيل الله المستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا اغثنا من حاجه كيد الظالم اهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. الله اكبر. سمع الله لمن حمده. الله اكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت وقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون لا تقوم خشية الله واشتدوا خشية وقالوا ربنا لما كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب والمتاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا. أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة فإن تصبح حسنة يقول هذا من عند الله وإن تكن سيئة يقول هذا من عندك كل من عند الله وما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا. ما أصابكم من حسنة فمن الله وما أصابكم من سيئة فمن نفسك فأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا. من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ويقولون طاعة فإذا فرغتم من عندكم فإن طائفة من طائفة منهم غير الذي تقول الله يكتم ما يجدون قاعدة ما توكل الله وكفى بالله وكيلا. أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. فإذا جاءهم أمر من الأمر أو الخوف أذاعوا به ولو ردوا إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطون منهم ولولا فضل الله عليهم ورحمة الله لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. وقاتل في سبيل الله لا تكلف نفسك بحرج المؤمنين عسى الله أن يكف بعض الذين كفروا الله وشدوا بعشهم ما سددهم قيلا. من يشفع شفاعة حسنة يقول له نصيب منها ومن يشفع شفاعة سيئة يقول له قبل منها وكان الله على كل شيء مقيتا. وإذا حييتم بتحية فحيوا بها أحسن وردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا. الله لا إله إلا هو لا يجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه فمن أصدق من الله حديثا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيبها حبل من مسد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
आज लग रहा है दरवाजे खोल के नमाज पढ़ने लगेगा। ये दर्द नहीं जाएगा। जाने दीजिए, मुझे जाने दीजिए। ये खाली खराब नहीं।